بسم الله الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم. هو الملك القدوس، هو الملك القدوس. هو الملك القدوس، هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. يا واحد يا أحد يا صمد، يا واحد يا أحد يا صمد. يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان. إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إنك أنت العزيز الكريم، إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم، إنك على صراط مستقيم. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم، هو العزيز الحكيم. هو الملك القدوس، هو الملك القدوس. هو الملك القدوس، هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. يا واحد يا أحد يا صمد، يا واحد يا أحد يا صمد. يا ذا العزة والسلطان، يا ذا العزة والسلطان. إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم، إنه هو الغفور الرحيم. إنك أنت العزيز الكريم، إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم إنك على صراط مستقيم. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا واحد يا أحد يا صمد. يا واحد يا أحد يا صمد. يا ذا العزة والسلطان. يا ذا العزة والسلطان. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. إنك أنت العزيز الكريم. إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم إنك على صراط مستقيم. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو العزيز الحكيم. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. هو الملك القدوس. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا واحد يا أحد يا صمد. يا واحد يا أحد يا صمد. يا ذا العزة والسلطان. يا ذا العزة والسلطان.
إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنك أنت العزيز الكريم إنك أنت العزيز الكريم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله العظيم إنك على صراط مستقيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو الملك القدوس هو الملك القدوس هو الملك القدوس هو الملك القدوس يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا واحد يا أحد يا صمد يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنك أنت العزيز الكريم إنك أنت العزيز الكريم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله العظيم إنك على صراط مستقيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم
هو العزيز الحكيم هو العزيز الحكيم هو الملك القدوس هو الملك القدوس هو الملك القدوس هو الملك القدوس يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا واحد يا أحد يا صمد يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنك أنت العزيز الكريم إنك أنت العزيز الكريم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله العظيم إنك على صراط مستقيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك